بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم سنقوم بدراسة دالة عددية. يقول التمرين: soit f la fonction numérique définie sur R par f de x est égale racine de x au carré plus 1 plus 4 sur racine de x au carré plus 1. أول حاجة بعد غنستخدم التمرين من لينونسي ديال ليكزيرسيس هو défini sur R، بمعنى في هذه الحالة مباشرة راه عندنا d de f est égal R، بمعنى كنأكد أنه ما غيكونش شي سؤال فيه ديتيرميني دي دو اف، مفهوم؟ ولا ما غتحتاج تحدد دي دو اف. علاش؟ لأنه عطاه لنا في لينونسي ديال ليكزيرسيس défini sur R. Première question: vérifier que f est une fonction paire. باش نبينو أن واحد لا فونكسيون بير ولا ان بير عندنا دو كونديسيون. الكونديسيون الأول مشترك ما بيناتهم بجوج، هو quel que soit x appartenant à d de f خاص moins x حتى هي تكون appartenant à d de f. اش كنقصد بهذا؟ هذا كنقصد به هو ان d de f خاصو يكون متماثل بالنسبة لصفر. مزيان، بحالاش غنمونطخي ان quel que soit x كتنتمي ل d de f moins x كتنتمي ل d de f. الإجابة هو أنه فقط من خلال الملاحظة ديال d de f كيبان لك أن واحد الانترفال متماثل بالنسبة لصفر، إذا مباشرة كدير on a d de f est égal داك الانترفال، دونك quel que soit x كتنتمي ل d de f moins x كتنتمي ل d de f. الكونديسيون الثاني هو f de moins x، كنحسبو f de moins x وغنلقاوها f de x. هادشي باش نستنتجو أن f est une fonction paire. مزيان، باش نبينو أنها ان بير خاص الكونديسيون الأول اللي هو quel que soit x appartenant à d de f moins x حتى هي appartenant à d de f. الكونديسيون الثاني f de moins x égale moins f de x. Donc, on peut dire que f est impair. مزيان، يعني إلا بغينا نجاوب على هذا السؤال question 1A، on a d de f كتساوي لي r، لأن معطينا في التمرين r متماثل بالنسبة لصفر اللي هو من موال لانفيني حتى البليس لانفيني. Alors, quel que soit x appartenant à d de f اللي هو r، عندنا moins x appartenant à d de f. الكونديسيون الأول. الكونديسيون الثاني et on a f de moins x. هنا خاصني ضروري نبين واش غتخرج لي f de x ولا moins f de x. عندنا f de moins x بطبيعة الحال هي f de x، يعني غنعوض x به moins 2x. الغاسين ديال moins x au carré plus 1 plus 4 sur الغاسين ديال moins x au carré plus 1 اللي غتساوي لي x au carré plus 1 plus 4 على الغاسين ديال x au carré plus 1. علاش؟ لأن moins x au carré كتساوي x au carré. مزيان، دونك الخارج اللي حصلنا عليه هو f de x، f de x وهذا الخارج est égal f de x. في الأخير لقينا أن f de moins x كتساوي f de x. هذا الكونديسيون الثاني. de haut après d'après 1 et 2 من هاد les deux conditions on peut dire que f est une fonction paire. مزيان، الكيستيون الثاني في calcul les limites. Montrer que limite de f li x plus l'infini كتساوي plus l'infini و limite de f li x moins x plus l'infini كتساوي 0 et donner une interprétation géométrique ديال الريزولطا.
مزيان. بي لا ليميت كتقول لنا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فيغ ا بلس لانفيني كيساوي ليميت ديال l'expression de la fonction f هو الغاسين دو x au carré plus 1 plus la racine plus 4 sur la racine x au carré plus 1 quand x tend vers a plus l'infini. Directement كتساوي plus l'infini car limite ديال الغاسين x au carré plus 1 plus l'infini غتساوي plus l'infini. x au carré plus 1 كتمشي plus l'infini, le racine plus l'infini غيساوي plus l'infini. Et limite ديال 4 sur le racine ديال x au carré plus 1 غتساوي 4 sur plus l'infini, هاهي plus l'infini, 4 sur plus l'infini est égal 0. مزيان. دونك لقينا الليميت ديال f de x plus l'infini كتساوي لي plus l'infini. Limite tania et on a limite de f de x moins x quand x tend vers plus l'infini est égal limite de racine x au carré plus 1 plus 4 sur la racine x au carré plus 1 moins x plus l'infini. هنا تلاحظوا مزيان عندي هادي plus l'infini 0 moins l'infini plus l'infini moins l'infini plus l'infini moins l'infini غيعطيني forme indéterminée. بيان. مزيان. اش غندير هنا؟ لاحظوا ان عندي هنا هذه كتعطيني 0 ياك وهنا بليس. مزيان. بمعنى انه هذه راه ما عمرها غدير لي شي مشكل حتى الا لقيت هنا بليس لانفيني بليس 0 ماشي فورم انديتيرميني. الفورم انديتيرميني هو بليس لانفيني ولا موان لانفيني فوا 0. مزيان. اذا اش غندير؟ غنشونجي لوردر ديال هاد لي زيكسبرسيون اللي عندي هنا. الغاسين دو اكس او كاري بلس 1 moins x plus 4 على الغاسين x au carré plus 1. هادو هما اللي عطوني فورم انديتيرميني بمعنى هما اللي خاصني نلقى لهم واحد الفورم اخر من غير هاد الفورم اللي هنايا. اذا اش غندير؟ هنا غندير الكونجيغي هو الغاسين x au carré plus 1 هنا تولي plus x. مزيان. هاد الغاسين اكس او كاري بلس 1 موان اكس الا ضربتها في هادي غتعطيني الغاسين دو اكس او كاري بلس 1 او كاري. نزيد هنا نوضح واحد شويه او كاري موان اكس او كاري. مزيان. هنا بحال الا درت عندي الغاسين دو ا ولا عندي ا موان بي ضربت في المقام وفي البسط ا موان بي ضربت ا بلس بي وحتى في المقام ضربت ا بلس بي لتحت غيبقى لي ا بلس بي والفوق هي ليدونتيتي روماركابل ا او كاري موان بي او كاري. مزيان. بلس 4 على اكس او كاري بلس 1 هادي قلنا تعطينا صفر ما عندناش فيها اشكال. مزيان. اتيغال ليميت دو تخلص من الغاسين اكس او كاري بلس 1 موان اكس او كاري على الغاسين اكس او كاري بلس 1 بلس اكس بلس 4 على الغاسين دو اكس او كاري بلس 1 كون اكس طون فيغ ا بلس لانفيني. غنمشي لنا اكس او كاري مع اكس او كاري غتبقى لي فقط الليميت ديال 1 sur le racine de x au carré plus 1 plus x quand x tend vers plus l'infini plus 4 على الغاسين x au carré plus 1. مزيان. تخلصنا من x au carré ياك 1 sur plus l'infini نحاولوا نعوضوا بلس l'infini نشوف واش غتعطينا
فورم ديتيرميني ولا غتبقى لنا فورم انديتيرميني؟ 1 سور هنا بلس لانفيني بلس لانفيني هو بلس لانفيني، 1 سور بلس لانفيني هي 0. دونك اون فا اوبتونيغ 0. مزيان. علاش؟ لأن عندنا كار ليميت ديال الغاسين إكس أو كاري بلس 1 في بلس لانفيني كتساوي 0، والليميت ديال الغاسين إكس أو كاري بلس 1 بلس إكس حتى هي كتساوي باردون إتيكال بلس لانفيني إتيكال بلس لانفيني، الغاسين دو إكس أو كاري بلس 1 بلس إكس إتيكال plus l'infini. Donc, on a limite de f de x moins x quand x tend vers a plus l'infini est égal à 0. مزيان. بالنسبة للانتربريتاسيون جيومتريك ديال لي ريزولطا اللي حصلنا عليهم، كاينه قاعدة كتقول لنا إلا عندك ليميت دو f de x بلس ولا موال لانفيني كتساوي بلس ولا موال لانفيني زائد، بمعنى والليميت أيضا ديال f لإكس موان ax بلس b ax بلس b عند f لإكس ناقص واحد التعبير على هاد الشكل ax بلس b في هاد بلس ولا موال لانفيني، بمعنى إلا كانت هنا بلس لانفيني تكون هنا بلس لانفيني، إلا كانت موال لانفيني تكون موال لانفيني. حسبنا هاد النهاية ولقيناها كتساوي 0. هنا ممكن نستنتج مباشرة أن سي دو اف ادمي سي دو اف c'est-à-dire la courbe représentative de la fonction f admet une asymptote oblique، واحد المقارب مائل ديكواسيون، المعادلة ديالو هي y est égal à x plus b au voisinage de كما قلنا إلا كانت بليس لانفيني غتكون بليس لانفيني، إلا كانت موال لانفيني غتكون موال لانفيني، هاد بليس لانفيني ولا موال لانفيني. مزيان. إذا إلا بغينا نطبقو هاد القاعدة على ليكزيرسيس اللي عندنا، لي ليميت اللي لقينا دو ليميت دو اف لإكس بلس لانفيني عطاتنا بلس لانفيني، والليميت دو اف لإكس موان إكس بلس لانفيني عطاتنا 0. إذا شكون هو أ إكس زائد بي اللي عندنا هنايا؟ أ إكس زائد بي هادي هي إكس. غنديرو ملي جاوبنا على ليميت غنديرو ألوغ سي دو اف admet une asymptote oblique d'équation y هاد المرة غتساوي لي x، y كتساوي x au voisinage de plus l'infini. بلس لانفيني علاش؟ لأن عندي هنا بلس لانفيني au voisinage de plus l'infini. Très bien.